البيت. تمام. دكتور، هل حساسية الصدر فيها خطورة على الحوامل والمرضعات؟ تمام. بالنسبه للحوامل اولا احنا عايزين بس نشرح في نقطه معينه. في حاجه اسمها حساسيه حمل. حساسيه حمل دي حساسيه. الحساسيه دي بتيجي للحوامل. يعني زي مثلا حضرتك سمعتي عن سكر الحمل، ضغط الحمل. اه. ده بيجي اللي هي للحوامل. مؤقت. ايوه، ده بيجي مؤقت. ودي علاجها يعني بسيط، وبتبقى بتعدي ومفيش اي مشاكل، ومجرد الولاده بتنتهي. وفي حاجه اسمها زياده الحساسيه نتيجه الحمل، يعني مريضه بيبقى عندها حساسيه اساسا، ولما بيحصل الحمل نتيجه استجابه الحمل الرئه لهرمونات الحمل بتزيد الحساسيه. فاهم حاجه بالنسبه للحوامل، احنا بتبقى مشكله ان نوباء حاجتين اللي بنخاف منهم في الحمل. ان حساسيه الحمل تعمل ضيق في الشعب الهوائيه محترم يعني جامد، فالاكسجين يقل، فالاكسجين اللي واصل للطفل يقل. ودي الحاجه بنقلق قلق كبير. الحاجه الثانيه السعال المستمر. حالات السعال المستمر والشديده ممكن تعمل اجهاض او بولاده مبكره من الكحة شدة طبعا. الكحة. لأن هي بتزود الضغط في البطن فبتضغط على الرحم. فدي الحاجتين اللي احنا بنخاف منهم. بنقسم المريضة اللي هي مصابة بالحساسية أثناء الحمل إلى 3 أقسام. الأول 3 شهور، ودي لها علاج معين لأن ده بيبقى فيها اللي هي تكوين الجنين، وبتبقى أصعب مرحلة. والمرحلة الشهور ال3 التانيين، يعني الرابع والخامس والسادس، ودي ليها علاج معين. وبعد كده المرحلة الأسهل والأقصى إلى أن يكون خلاص اللي هو السادس السابع والثامن والتاسع، لما 3 شهور الأخير بيبقى الجنين اتكون، بيبقى العلاج أسهل. ودي كل واحدة فيها، بس إحنا دايما يعني بنرشح أو بنقول في الحمل مستنشقات. العلاج بالمستنشقات هو العلاج الآمن أكتر حاجة، عشان ما نعملش مشاكل، وخاصة بتبقى دي حساسة جدا بالنسبة للطفل. أي أدوية ممكن تأثر على الطفل. المرضعات نفس القصة؟ المرضعات اقل يعني حاجات اقل. هو طبعا زي ما قلنا برضو بنخاف احنا بس من تاثيرين من الادويه، ان هي ممكن تقلل اللبن، وبعض الادويه قد تصل للطفل عن طريق اللبن، فبيبقى في خيارات في العلاج. لكن بتبقى برضو ايدينا مفتوحه شويه في العلاج اكتر من الست الحامل. ودايما بننصح يا جماعه، اصل في فوبيا من البخاخات. او الكورتيزون. عموما ده اكتر علاج امن، اللي هو علاج الكورتيزون او موسعات الشعب المستنشقه او بالبخاخات. اولا ما بتوصلش للدم، ما بتوصلش الماء، بيبقى اكتر امانا، وما بتعملش مشاكل اساسا اللي هي بنشوفها من استعمال الكورتيزون عن طريق الفم او الحقن. طيب، الأم اللي بتبقى عندها حساسية، هل نسبة إصابة الطفل بحساسية بيبقى أكبر؟ والله السؤال ده بنسمعه كتير جدا، عشان كده انا بضحك. لا، هو القصه ملهاش علاقه. يعني الست الحامل المرض ما بينتقلش للطفل وهي حامل اطلاقا. هو بس تقول لك والله انا اصل كان عندي حساسيه وانا حامل فيه، فالولد دلوقتي عنده حساسيه. لا، هي الحساسيه مرض وراثي. تمام. قد يصيب الطفل بعدين بدون اي سبب ان هي كانت عندها حساسيه اثناء الحمل او عندها حساسيه. لا، هي ده مرض وراثي بينتقل. تمام. فممكن يظهر عند الطفل، ممكن لا. يعني حتى لو هي ما جالهاش نوبات حساسيه اثناء الحمل، ولكن عندها حساسيه قبل كده، فممكن يتورث عن طريق الولد. وممكن لو والده عنده حساسيه ممكن ينتقل وهي ما عندهاش حساسيه، فما فيش علاقه. أي نوع من أنواع الحساسية؟ يعني مثلا لو الأب عنده حساسية في الجلد، حساسية في الأنف، حساسية في الصدر، هل أنواع الحساسية كلها واحدة؟ احنا عندنا نوعين من الحساسيه، عشان ده كلام يعني ايه موسع. اه. الحساسيه اصلا في حاجه اسمها توبيك واتوبيك. يعني ايه؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى خلقني ب3 حساسيات ممكن تبقى موجوده: حساسيه انف، حساسيه صدر، حساسيه جلد. تمام. ده نوع من انواع، لو 2 من دول او ال3 جم مع بعض، ده بيبقى نوع من انواع الحساسيه، ودي علاجها اسهل جدا من حساسيه واحده. ياه. العكس. اه. المشكله ان اي نوع من انواع الحساسيه ممكن يتورث، مفيش اي مشاكل. يعني لو الانف ممكن الطفل يبقى عنده، وممكن ما يبقاش، زي ما قلنا ايه، تقريبا 50% و50%. تمام. ممكن يجي له الطفل او ممكن ما يجيش. احنا بنتكلم على العامل الوراثي. انما اهم كمان من العامل الوراثي البيئه اللي احنا قاعدين فيها، البيئه ذات نفسها.
هل ملوثات، هل تعرض لريحة معينة، هل في مشاكل. يختلف طبعا عن طفل نقول مثلا والدته خلي بالك ما يلعبش في تراب، ما يلعبش ما يتعرضش لغبار لدخان، الوالد ما يدخنش قدامه، ده مهم جدا جدا. يعني الاب او يعني الام. هو ممكن يكون يحمل الجينات اللي وممكن تؤدي للحساسيه وما تجيلوش وما تجيلوش حساسيه. حساسيه لان الظروف ما توفرتش لان تظهر طب يا الحساسيه دكتور دي. كنت عايز اسال حضرتك